السلام عليكم مشاهدينا واهلا وسهلا فيكم كمان مرة بحلقة جديدة. وصفتنا لليوم سويس رول او الروليه. حنحضرها مع عجينة كتير طرية وكتير خفيفة، منا صعبة التحضير ولكن في ملاحظات لازم تنتبهوا لها جدا خلال مشاهدة الفيديو. هحضر عجينتين، وحدة بالشوكولا ووحدة بالفانيليا. طريقة التحضير متشابهة ولكن مع تغيير بسيط، بدل الفانيليا حنحط كاكاو. شاهدونا للآخر، ما تنسوا اللايك والشير لو سمحتوا والاشتراك بالقناة لحتى يوصلكم كل جديد. إن شاء الله تعجبكم الحلقة. المكونات والمقادير أكيد خلال الفيديو وبصندوق الوصف. لعجينة وحدة بوصفة اليوم نحن بحاجة ل 120 جرام طحين منخول طبعا، 120 جرام سكر، بيض عدد 4، رشة ملح، وفانيليا مقدار غطا أو غطيين. نبدأ بإضافة الملح للبيض، بنضيف غطا الفانيلا، من بعدها حضيف 120 جرام سكر، بنخلطهم بواسطة الخلاط الكهربائي لحد ما يتغير لونهم يبيض ويتضاعف الحجم تاع البيض. بنضيف الطحين 120 جرام على دفعتين، بعد كل دفعة بخلط مشان ما يكتل معي الطحين بقلب الخليط. وطبعا حتشوفوا كيف حأخلط مثل العادة. الكريم بس تكون مرتفعة، البيض منتفخ، لازم حرك من تحت لفوق وعلى مهلة حتى ما افقد هالحجم هيدا تاع البيض. وبتأكد منيح انا وعم بخلط انه الطحين كله اختلط مع السكر والبيض. وبالاخر لازم احصل على مزيج متجانس. وبصينية ما تكون غميقة، بحجم 30 ب 40 سنتيمتر، رح مد هالعجينة بشكل متساوي ودخلها على الفرن على درجة حرارة 180 درجة مئوية لمدة 8 ل 10 دقايق. طبعا انتو بس حتطلعوا العجينة قبل ما تطلعوها، طلعوا عليها بعد 8 دقايق حتشوفوا شكلها بهالشكل، وحتشوفوا اذا دخلتوا سكينة بقلبها حتطلع السكينة ناشفة، معناتها انخبزت. بالوقت اللي العجينة عم تبرد رح حضر سيرو، كوب سكر مع كوبين مي، وبحطهم على النار حتى يغلوا. من بعد ما يبلشوا يغلوا رح اعيرلن 5 دقايق. الكريم شانتيه حضرها للحشوة وللتزيين. 250 مليلتر من الحليب يكون بارد جدا مع ظرفين من بودرة الكريم شانتيه، وبتخلطوها لحد ما يتضاعف حجمها ويصير عندي كريم. بهالفيديو ما مبين عندي شكله، صار في عندي مشكلة تقنية فما مبين الفيديو لما خلصت الكريم تاعتي، بس عاملها بفيديوهات تانية بتشوفوها اذا حبيتوا. عجينة البسكويت روليه تاعتي صارت باردة والسيرو لازم يكون سخن. انا وعم حطه بهالفرشاية هاي بحاول وزع قد ما بتحبوا بتحطوا من السيرو على العجينة. وفي شغلة إضافية بحب أقولها، طرف العجينة فيكن تقصوه بواسطة سكينة أو بواسطة دولاب اللي بتقطعوا فيه البيتزا لحتى يطلع عندي عجينة مستطيلة. وبرجع فوق العجينة لحمد الكريم شانتيه طبقة رقيقة جدا. والحشوة حتكون على ذوقكم. أول وحدة ححط
فريز وزعهم بهالشكل. وتاني حشوة حتكون سلطة الفواكه، سلاد دو فروي. وببلش لف العجينة بهالشكل. طبعا ورقة الزبدة حتساعدني انا وعم بلف. برفعها لورقة الزبدة، بلف شوي، برجع بكمل بايدي مثل ما شايفين. اول روليه صار جاهز للتزيين، ورح زينه بواسطة السكر جلاس، السكر الناعم، وحضيف فوقه الكريم شانتيي مثل ما شايفين، مع حبات فريز، نص حبة فريز موزعين بهالشكل. وتاني روليه حيكون كمان كريم شانتيي، ولكن التزيين حيكون على شكل ورود مع حبات توت بري. بالمشاهد الجاية حشوف تحضير حشوة روليه الشوكولا، عبارة عن كوب من الحليب حوالي 250 مليلتر مع ظرف فلان. طبعا الفلان حسب اللي بتشتروه. حينحط على النار وحيتحضر بالطريقة المذكورة، ومن بعدها لازم ينحط بالبراد ليبرد جدا. يعني ممكن تاخد معكم القصة ساعة او ساعتين حسب، لانه بدي ضيف لهالخليط هيدا ظرف من الكريم شانتيي، وبدي اعمل منه الكريمة، بس الكريمة على شوكولا. اذا الفلون ما كان بارد كتير ما حترتفخ معي الكريمة. اما بالنسبة لتزيين عجينة الشوكولا فبحاجة حوالي 200 جرام شوكولا. انا استخدمت شوكولا على بندق، وتحطون على وعاء في مي عم تغلي، وبتخلوا هالشوكولا يدوب على حرارة الوعاء مثل ما حتشوفوا بعدين كيف حتدوب الشوكولا شوي شوي. من بعد ما داب كل الشوكولا، حسيت الشوكولا شوي جامد، ضفتله شوية حليب. الكمية انتو بتحددوها لحتى تشوفوا انه الشوكولا صار رخو شوي، اقدر زين فيه، اقدر اتحكم فيه انا وعم زين العجينة. طبعا لونه حيتغير شوي للأغمق من بعد ما اضيف الحليب، ما تستغربوا هذا شي طبيعي. بالإضافة طعمة طيبة على الجاتو رح ضيف لوز محمص على الشوكولا، حيعطيه شكل حلو، حيعطيه طعمة طيبة. الكريم شانتيه اللي حضرتها مع الفلان حمدها على عجينة الشوكولا اللي حضرتها بنفس طريقة تحضير عجينة الفانيليا، ولكن الفرق انه حشيل 25 جرام من الطحين، حضيف محلهم 25 جرام للكاكاو، بودرة الكاكاو. اما الحشوة فحرش لوز محمص على الكريمة من الداخل. عجينتي صارت جاهزة للتزيين. حزينها بالشوكولا واللوز، ومن بعدها دخلوه على البراد حوالي ساعة من الوقت. وهاي كانت وصفتنا لليوم، ان شاء الله تعجبكم شكل وطعم. خبرونا شو رأيكم بالتعليقات. ما تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة
لفيديوهات تانية إن شاء الله. إلى اللقاء.